اسباني. المغرب في الملعب كلامه ثاني, قبلكم كانت بلجيكا وكندا من الخسارة تعاني. ما رضيوا بالتعادل عوضونا بالنهائي, اسود الاطلس في الملعب شرس قوي وعدواني. اسود ما ترحم تاكل الخشب تقلب ملعب حريقه. ياسين بون الحارس الافضل لاخر الدقيقه, قالها المدرب الركراكي ما في مستحيل, واثبت كلامه بالملي وما قصروا اللعيبه. سيرجيو بوسكس رايح جاي حكيمي واقف بالمرصاد, دانيال كرفخال تعب من سفيان بوفال. انتهت بالنتيه بون وحالف ما يجيبوا اقوال, اسود الاطلس العربي ناويين يجيبوا المونديال. كسرنا عين الاسباني وما فيها اي خلاف, قاصحه على الاسبان بالزيف, قاصحه على الاسبان بالزيف. وينو كريستيانو قلناوي يحرق الملعب قدامك, اسود الاطلس مهما حاولت والله بتتعب, صدقني ما في مهرب. والاسباني قبلك جرب حاب الذوق المر, اوكي تعال يلا هنا والعب. سمعت كلام وقالوا الفوز للبرتغال مضمون, النصيري قلب الايه وجاب الجول قدام الدون. واشرف حكيمي في الظهير وبيبي مغبون, حكيم زياشي في الوسط ما قصر ساعد الهجوم. ياسين بونو كلمه شكر قليله في حقك, حمت مرمك بقد ما تقدر يا اخي والله احبك. ما كذب من قلب كفيت ووفيت بالوعود, والمدرب الركراكي يا اخي والله ما حد قدك. لعبنا سوينا اللي ما حد في يوم سوا, اشتير برا كرت احمر والفوز مع ذلك جبناه. قصحة وصعيبة بالزيف وكلامي معلي يخلاف, والبرتغال يلا على برا انتي طالق بالثلاث. ايدي ايدي وطيام فالحصل وما فيه, والحصل وما فيه ضربنا بلجيكا زدنا اسبانيا. واختك بقلبي مع في الضرب ترجع بطاقي, ونزل فيكا ويوم الريدو فيكا وغنم وليف ومي يوم يردو الحسيف. كروي وحاكمي فيكم المخزن فيكم سيمي, وهي مرمرض طلع عرض مشرك صرد. أمنح ونحيب ومي يوم يتخرجي وارتاحي, وفوفا نوزياش وحدي فانتي غنخور نياش. حمد الله نصيري طلعت ماركي ترجع نكتيري, شريري وبوغلك ومي يومي غرنا في خطر, قاع الفراق يحسدو بالخطر. يا سيدنا فتوني وبيا امي الغربه حبوني.